لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. المهم البنات، كيف ما كتشوفوا، نهار جديد و vlog جديد، دوزوا معايا ان شاء الله. نتمنى الفيديو يعجبكم. المهم واحد المنظر غزال مع الحباب والعائله، ما نقولش لكم يعني غير اللي يبقى هنا والله الا كاع ما يمشي لدارو كاع، وحق الله. المهم البنات، نتمنىكم كاملين يعجبكم هذا الفيديو هذا. كيف ما كتشوفوا، راني زندت الفاخر ديالي، ها هو المقراج ديالي كيطيب. نديرو دابا الطاجين ديالنا ونصاوبوه على خاطر خاطرنا، وندير قادو اتاي ديالنا على ما طاب الطاجين. كون شربنا اتاي ردينا المجاج. وها نتوما معانا، كيف ما كتشوفوا البنات، معنا هنا اللحم اللي قسم الله، يعني اللحم ولا الدجاج اللي قسم الله. كيف ما كتشوفوا هنا راه في الدار نقيت كلشي قاديتو. ها هي البطاطا هنايا، كيف ما كتشوفوا راه غسلت كلشي في الدار، يعني البطاطا، البصله، المهم خيزو، كلشي نقيتو قاديتو، ها هو قدامكم. غنبداو البنات، غنديروا البصله ديالنا، غنقطعوا داكشي عشوائي، وكونوا اكيدين بان الحاجة اللي كطيب هكا في الزنقة والله حتى كتجي بنينه. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم دودو دودو بزاف، ها نتوما معايا. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي في السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، بذكر الجلالة. صلوا على الهادي، ما يشفع في هذا العدد إلا محمدي، سيدي وهي سيدي. الله الله والنبي، يا رسول الله والنبي، يا رسول الله. الله الله والنبي، يا رسول الله والنبي، يا رسول الله. الله الله يا الله الله يا مولانا، زيدوا الصلاة.